تسمعوا في صوت فريد الأطرش يا حبايبي يا غالين. وصلنا 9 و14 دقيقة على راديو ميد، وما زلنا مواصلين معكم في الويكاند. وكالعادة في اللقية هذايا ديما الفقرة اللي تحبوا تسمعوها وتحبوا ديما نتعرفوا بها على توانسة متألقين خارج حدود الوطن في ولد بلادي في العلالية. ولد بلادي في العلالي. اليوم معنا بالتليفون علاء وسلاتي مباشرة من نيويورك من أمريكا. مرحبا يا علاء. عسلامة وسلامة وعسلامة بالمستمعين الكل والتونسي الكل. يعيشك بارك الله فيك. ظهر لي قايم لك صباح بكري يا هو سهرتوني مش قايمتوني مازال معنا تاع الصباح. ايوه علاء الحقيقه معناتها باش نبدا معاك. ما لقيتش كيفاش نعرفك الحقيقه. تبارك الله عليك كاتب مدون خبير عالمي في مجال الاتصال وحقوق الانسان في عديد المنظمات الدوليه، تخدم برشا على حقوق وصحه المراه في نيويورك. معناتها نحب تعريف من عندك انت العباد اللي يسمعوا فينا شكونوا علاء وسلاتي. كما انت حكيت اسمي علاء، دونك تونسي عايش في نيويورك، بازي هنا في امريكا صافي ان بو بلوس كان ان. دونك نخدم كايتاج سامي في منظمه دوليه تخدم على لي دوا دو لا فام اون جينيرال، ونختص في الصحه الانجابيه وصحه المراه في افريقيا جنوب الصحراء وفي امريكا اللاتينيه. دونك هذه خدمتي بالضبط شنو نعمل. ونخدموا على معناها تمكين وتحسين ظروف العيش سورتو من الصحة من الناحية الصحية للمرأة الريفية والمرأة اللي ما تقدرش معناها اللي ما عندهاش باش توصلوا في المناطق هذوما، في المناطق اللي فقيرة اللي ما عندهاش وسائل باش تحسن وضعها، فيها صراعات وفيها نزاعات وانا نحاول معناها ننسق الجهود العالمية والدولية بين الدول وبين المنظمات باش معناها الفلوس وباش المجالات هذه كلها تمشي للبقعة. قبل ما نحكيو على الخدمة متاعك وعلى تجربتك خارج تونس، خلينا نرجع بك معناتها سنوات التالي. معناتها وين قريت في تونس؟ كيف جاتك الفرصة انك تخرج لبرا؟ هل كنت عندك طموح انك تكون في المجالات اللي قاعد تخدم فيهم توا، ولا كي خرجت لبرا كي خرجت خارج تونس تبدلت معناتها احلامك وطموحاتك؟ طموحاتي هي ملي كنت صغير ما تبدلتش اوغوزمون. دونك انا في تونس عملت قريت ادمينستراسيون دافير ولونغ اترونجير، عملت في معهد العالي العمل بتونس تبع جامعة تونس، وعملت في جامعة روتشستر في هنا في امريكا، هي مدينة في شمال ولاية نيويورك. وقريت لي لونغ اترونجير. دونك انا تو نتعرف كورامون سيت لونغ، عملت اسبانيول روس تركي شينوا، عملت سيبولجي باسكول في تونس، وكملت قريت شينوا واسبانيول هنا في روتشستر في امريكا في نيويورك. ومن بعد عملت دي فورماسيون ودي ستاج بارتو دون لو موند، في سويسرا، في افريقيا، في بريطانيا. خدمت مع انيشيتيف اوف تشينج، منظمه كبيره في سويسرا تخدم على بناء السلام وعلى لونجاجمون دي جون سورتو في الاكتيفيزم هذايا وفي البيس بيلدينغ. وبعد بشوي بديت معناها جو مي سبيسياليز ان بتي بو سور لي دوا دو لا فام ولي دوا دو لوم اون جينيرال، وخدمت مع لي ناسيون اوني اول مره. دونك هنا بديت نقرب اكثر الخدمه تاعي نتاع توا. معناها خدمت مع لي ناسيون اوني في موريتانيا، في نواكشوط وفي نواديبو. خدمنا على برنامج الامم المتحده المائيه اللي معناها يحاول يمكن من المراه الريفيه المراه العامله. ومن بعد وصلت لانجلترا وين خدمت في لندن مع نفس المنظمه. انا في بيرو كنت معناها نخدم ادمينستراسيون، وبتيت بتي حسيت وصلت للبوست هذه في نيويورك. تو نخدم مع معناها منظمات كبيره تبع الامم المتحده مع دي جون كيفي انا في العالم الكل. واضح. معناتها خذيت جائزه من عند مؤسسه بيل جيتس؟ صحيح. دونك عامل خذيت الجائزة هذه اسمها 120 شخص تحت سن 40. هذه جائزة من مؤسسة بيل جيتس ومن جامعة جونز في بالتيمور في بلاصة هنا في أمريكا. دونك الجائزة هذه حاولوا معناها يلقاو 120 شخص تحت سن 40 اللي هم عندهم إنجازات وعندهم معناها
خدمة كبيرة وخدمة باهية في الميدان هذه. أنا معني خدمت برشا على حقوق المرأة في الريف وفي المنطقة اللي فيها صراعات ونزاعات سورتو في الشرق الأوسط في الأردن وفي لبنان، وعلى التنظيم الأسري في البلايص اللي معناها ما فيهمش أكسي للسيرفيس ميديكو ولا للكونسلتاسيون ميديكال اكسترا. هذه تمثل في سامحني تفضل. تتمثل في معناها المهم فيها هي الجزء انه واحد معناها ينجم يوصل صوته وينجم ينسبيري دي جون اخرين، فهمت؟ معناها سي بلوتو لو تيتر كي امبورطون لو بري لوي ميم. فاش تمثل مسؤوليه معناتها قاعد تخدم في مجال مهم برشا اللي حقوق المراه وحقوق المراه الريفيه، سورتو في بلدان ديما نسمعوا فيهم نزاعات، نسمعوا فيهم مشاكل كبيره، سورتو كي نحكيو على حقوق نتاع الانسان عامه. معناتها مسؤوليه كبيره. شنو الحاجات اللي تنجم تتعلمهم في كل تجربه تخوضها وكل بلاد تمشي لها؟ سؤال باهي برشا والله. يشوف معناها تو واحد كيسافر وكي يقابل عباد اخرين وكي يحكي مع عباد من شعوب اخرى ومن ثقافات اخرى، واهم حاجه كي يمشي ويشوف المعاناه نتاع الناس في بلدان اخرى. المعاناه هذه راهي مش كان في افريقيا فقط كيما برشا عباد في بالهم، راهي في العالم الكل. الانتهاكات هذوما يصيروا في العالم الكل، في امريكا في اوروبا وين تحب انت. معناها فما معناها المعاناه بكل انواعها. دونك باهي برشا في انك تمشي وتشوف تعرف شنو بالحق فما خارج حدود معناها الوطن نتاعك وخارج حدود دارك وخارج حدود حتى الخيال نتاعك ساعات. توصل تخدم مع منظمات تخدم معناها سور لو شون مع ناس معناها بالحق ما عندهاش ساعات باش تاكل، ما عندهاش باش تداوي روحها، ما عندهاش معناها ابسط مقومات العيش الكريم اللي احنا ناخذوها في تونس، اللي هي معناها تسمى بلد متقدم في ناحيه الصحه وفي ناحيه الإحاطة الاجتماعيه. بس حاجات معناها احنا ناخذوها عاديه، فهمت؟ تسافر بلدان اخرى، تسافر مناطق اخرى في المنطقه العربيه نتاعنا سورتو في حروب تو في نزاعات، معناها بالحق شيء معناها تولي بالحق لازم تخدم على الموضوع هذا، تخدم ليل ونهار كان لازم. وهذاك كيفاش وليت باسيوني معناها بالموضوع هذا. انا من البلدان اللي معناتها قاعدوا في ذاكرتك من تجربتك، او ان فما شخصيه عالميه قابلتها خليت بصمتها عندك؟ والله ديرنيامون قابلت مع بروفيسور اللي نحبها برشا، وزيرة الخارجية تاع نيوزيلندا هيلين كلارك. ما عادش في الادمنستراسيون، مرة معناها نعرفها بالبداية وخدمت معها برشا. بس معناها معلمة متاعي في الموضوع هذايا في الميدان حقوق الإنسان. وبون هي معناها من نيوزيلندا من بلاد معناها متقدمة برشا من ناحية لي دوا دو لوم ولي دوا دو جينيرال. لكن انا جو سوي باسيوني على افريك. كي نمشي لافريقيا نرى عباد معناها تخدم بالحق ليل ونهار بقلب كما نقولوا بالتونسي، تخدم باش يوصلوا صوتهم، باش يقولوا للعالم باهي الافريك ماهيش معناها بلاد، ماهيش قاره باقيه تموت تحت الانقاض، هي قاره فيها معناها بوتنسيال وفيها خدمه وفيها دي جون اونجاجي. لكن المشكله نتاعنا تبقى في معناها صوره القاره نتاعنا للخارج، والصوره اللي خرجها لي ميديا ولي ريزو سوسيو واللي معناها السوشيال ميديا نتاع العالم الغربي سورتو، فهمت؟ انا من البلدان الافريقيه اللي اصبحت توا معناتها في رايك انت، في نظرك انت، عندنا عليها تصويره قديمه لكن هي تو متقدمه معناتها اقتصاديا وسياحيا واجتماعيا. والله أنا ديرنيامون تو وصلت من رواندا، كنت نخدم في رواندا غاديكا معناها بور كيلكو سومين. رواندا معناها من البلدان اللي بالحق معناها كي وصلت غاديكا جيتي بوش بي متقدمة، معناها عندها انفراستركتور تري مودرن، عندهم ناس يخدموا في البرلمان 60% دي بارلمونتير في رواندا نساء، معناها أكثر حتى. رواندا اللي كانت فيها حروب 20 سنة التالية، رواندا اللي كان فيها جينوسيد، اللي كان فيها معناها اللي قتلوا بعضهم أكثر من 500,000 ضحية صارت في الجينوسيد هذه 24 سنة التالي في رواندا. اليوم معناها ولات بالحق ان اكزومبل في الدوا دو لا فام، في الدوا دو لوم، في الديسيبلين، في النظام، حاجة معناها اكستراوردينير. ورواندا ماهوش الاكزومبل الوحيد، ثم برشا بلدان في افريقيا نفس الشيء. معناها في اثيوبيا، نخدم في اثيوبيا كيف مع اليونيون افريكان.
عندهم انفراستركتور مودرن، عندهم نسبة النمو نتاعهم من أقوى نسب في العالم. كيف في جيبوتي، في برشا بلدان معناها فما في كينيا، فما افريقيا اللي باقيه توا معناها صاعده الى الامام اقتصاديا وسياسيا واجتماعيا، اللي مالوغوزمون العالم مازال ما يسمعش بها. واضح. قابلت باراك اوباما الرئيس الامريكي السابق؟ قابلت باراك اوباما صحيح في 2014 بدعوه منه هو ومن رئيس الحكومه السابق مهدي جمعه، اللي جاء لامريكا في زياره رسميه. وقتها كنت نقل في روتشستر، واختاروا حكايه 10 توانسه معناها اللي معناها كانوا اكسلون في القرايه وفي الانجاجمون وفي الاكتيفيزم اكسترا. دونك مشينا لبينا الدعوه مشيت معاهم من واشنطن، قابلنا اوباما وقابلنا مهدي جمعه وحكينا معهم كل مينوت. واضح. طموحاتك معناتها عالية في المستقبل. تو كي نشوفوا معناتها كنت تحكي تبارك الله معناتها زرت عديد البلدان، قابلت عديد الشخصيات، تتحدث 7 لغات او اكثر، بتخدم في اكبر المنظمات العالمية في حقوق المرأة في حقوق الانسان. على وسلتي رغم صغر سنك كيفاش ترى المستقبل؟ شنو هي طموحاتك في المستقبل؟ والله مستقبل معناها لازمنا نكونوا اوبتيميست، ما عندناش حد خيار اخر معناها، مالغري اللي العالم توا فيه معناها 1000 مشكله. في مشكله توا كانت عندنا مشكله حقوق الانسان ولا دوا دو لوم، توا ولات عندنا مشكله الاحتباس الحراري والبيئه. دونك انا نرى انه معناها ما فماش وقت باش واحد يقول له ما عادش فينا وقت ولا ما عادش نجم لحد، فلازم توا معناها واحد في الوقت هذا لازم يخدم فيه اكثر من اي وقت اخر. انا تو جو سوي تري زورو و تري اوبتيميست باللي حققته في تونس في ال7 سنين الاخرانيين بعد الثوره، خاصه في الناحيه هذه من ناحيه الوضع الاجتماعي ومن ناحيه الوضع الاقتصادي. الاقتصادي مش برشا، على الاقل من ناحيه الوضع نتاع الحريه الشخصيه. خلينا نسالك لهنا خلينا نسالك لهنا عليه معناتها كي تدور انت في العالم ولا تمشي لبلدان افريقيه اسيويه ولا امريكا اللاتينيه ولا حتى اوروبيه، معناتها كي تقول لهم من تونس شنو يقولوا معناتها حتى اليوم شفتوا معك معناتها في حقوق الانسان ولا اللي اصدقائك او معناتها مسؤولين تقابلهم؟ والله معناها ما تستغربش تونس ولات مشهوره شويه معناها بعد الثوره، خاصه شهرت بالكدا في امريكا. بون مش برشا بوتيت خاطر في امريكا ما عندناش برشا توانسه عايشين هنا، مش كما في فرنسا ولا كما في ايطاليا. اما كوم معناها الثوره ربحتنا اون ريبيتاسيون باهيه معناها. توا كل ما نحكي على تونس في دي كونفيرونس ولا في دي بروغرام نشارك فيهم يجبدوا لي على وضع تونس وعلى لي دروا دو لا فام في تونس، وكيفاش تونس معناها ولات بلاد متقدمه شويه اكثر من لي بيي موازان في المنطقة. معناها بدينا نربحوا في بلاصة في العالم. مازلنا معناها يبقوا ترافاي افير انكور، اما مازلنا معناها برشا معناها كيفاش نقولوا لازم برشا خدمة. فوالا سي سا. اما الوضع نتاعنا وصلتنا تحسنت في العالم معناها، ولينا توا نجم نخرجوا في العالم في امريكا ولا في اي بلاصة ونعيطوا ونقولوا احنا توانسة ويعرفونا من تونس ويعرفوا البلاد هذه راهي صغيره في الافريق دو نور وراهي فيها بوتنسيال وفيها ثوره الياسمين وفيها تاريخ وفيها كسترا. واضح. الشباب التونسي باش تنصحوا حسب تجربتك عليه، خلينا نختم معك. اكيد في تجربتك اكيد فما تضحيات، فما تعب كبير، فما خدمه كبيره. مش بسهل الانسان يتعلم معناتها عديد اللغات، مش بسهل الانسان يشارك في اكثر عدد كبير من المؤتمرات، يقابل شخصيات كبيره في العالم. اكيد وراها معناتها قصص نجاح وقصص تعب. صحيح. بون انا معناها في تونس معناها نجي من عائله معناها متواضعه على الاخر ومن باك جراوند كما نقولوا متواضعه على الاخر. ما سالتكش من هي منطقه انت عليه؟ من هي ولايه؟ انا اصلي من الكيف. من الكيف. تحيه لولايه الكيف وناس الكيف الكل. هاي تحيه للكيف وتحيه لامي ثريا ومحمد علي اسمه هاي باهي تحيه لهم. دونك اهم حاجه فريمون معناها مش لي سيركونستانس نتاعك، اهم حاجه شنو انت تنجم تعمل توا في الوقت هذا في الوقت الحاضر، شنو تنجم تعمل وشنو تنجم تغير في وضعك في حياتك ومن بعد في حياه الاخرين كنت تنجم تعمل حاجه ما اكثر. فهمت؟ دونك تونس مالوغوزمون مازال فما تهميش نتاع لي جون، مازال فما معناها ديسكريميناسيون،
مازال فما برشا وضع اقتصادي متدهور على الاخر. لكن رغم هذا الكل فما منظمات، فما جمعيات ناشطه برشا في تونس الكبرى وفي ضواحي معناها الولايات الاخرين في تونس. فما دي بروغرام، فما دي ستاج، فما دي انترنشيبس، فما معناها فرص حتى باش واحد يسافر ويتعلم حاجات من برا في دي فورماسيون ولا في معناها دي بروغرام اكاديميك ولا بروفيسيونيل. ننصح الشباب التونسي باش بالحق يشمر على ذراعه ويخدم ليل ونهار، حتى كان عنده حلم نهار يتحققها. خاطر في الوقت هذايا معناها يفو جامي سايتي، يفو توجور ترافايي جوسكو بو. وقتاش نشوفك في تونس؟ والله ان شاء الله في الصيف الجاي ولا قبل. ان شاء الله. انتوكا الدعوه مفتوحه معناتها ليك علاء باش تكون بحذانا ان شاء الله في الراديو نحكيو اكثر على تجربتك، واكيد نحبوا نسمعوا التجارب الناجحه نتاع التوانسه اللي في خارج حدود الوطن. شكرا لك علاء، بارك الله فيك علاء. يعيشك، بارك الله فيك، يعيشك. شكرا لك علاء وسلاتي، كان معنا بالتليفون من امريكا من نيويورك، واللي هو خبير عالمي في مجال الاتصالات وحقوق الانسان. وهذه كانت معكم ولد بلادي.